يعني ببجي موبايل بالقران جاي تجبرين اللواعيب القدامى كلها تعتزل بسبب هذا الذكاء الاصطناعي اللي ضفتيه. يعني هسه انتم تارسين فد 90 لاعب ذكاء اصطناعي، اتواجه ب night zone لو ويا واحد لو ما اتواجه. قاعد نطلع يا اخي، قاعد نطلع من القيومه. ادخل game كله ذكاء اصطناعي، ادخل game كله ذكاء اصطناعي. يعني الى متى؟ هسه قبل كان يفتح ال ultimate ورا اسبوع ورا ما يفتح الموسم، يعني التقييم. النوبة جو اضافوه ورا اسبوعين، يعني هسه احنا ننتظر 14 يوم ورا ما يفتح الكلاسيك، ها يلا يبدا ال ultimate royale. زين ليش ما تخلونا نفس الوقت، ينتهي سوا او يبدي سوا؟ احنا مو طقت روحنا من هاي اللواعيب اللي قدامنا. يعني اقوى لاعب هنا بالكلاسيك تشوفه منوب، والله العظيم يا اخي احنا متعلمين على اجواء يعني مال بطولات. هسه احنا شنو اللي استفادينا من هذا؟ صار لنا 14 يوم نلعب هيجي، انطقت روحنا، يعني نعوف اللعبة شلون؟ بوبجي.